عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 858. ونحن في محور مستحقي الصدقة الرسمية في قول سبحانه وتعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. بعد كده والغارمين. نحن نتوقف مع الغارمين. يعني إيه الغارم؟ الغارم يعني في واحد أنا رحت أستلف فلوس من واحد، فقال لي انا ما اضمنكش، هات لي واحد يضمنك. فرحت لفلان قلت تعالى اضمني، فجه فلان وراح معايا للجدع اللي هو ده المقرض وقال انا اضمنه. قال لي اكتب بهذا. كتبت. يبقى خد صاحبنا خد القرض، والتاني كتب له ضامن. جه ميعاد دفع الدين وصاحبنا ما عندوش. صاحب الدين بقى قال انا ما اعرفكش، انا اعرف الضامن، ادفع يا ضامن. فالضامن بقى يقع في حيصبيص كما يقول الأزهريون، أي في شدة يصعب التخلص منها. يعمل إيه؟ هنا بقى يأتي الغارم، يعني والغارمين ده هنا بقى يبقى الدولة الإسلامية تقوم بمساعدة هذا الغارم، لأنه هو غرم. يعني جت عليه غرامة وهو ما عملش حاجة. هو راجل شهم وكريم، وقف مع صاحبنا، وبعدين صاحبنا لم يستطع السداد، فأصبح يعني الغارم ده مرة واحدة عليه يدفع دين قدره كذا ينوء بحمله. هنا بقى يكون هذا البند الغارمون هو الذي يعني يحل أو يقوم بحل هذه المشكلة. أنا أتذكر أن جدي يرحمه الله محمد علي إبراهيم كان هو خليفة البلد، يعني الخليفة الصوفي، وكان عنده أرض وبتاع. وبعدين طريقة صوفية تانية طالعة عايزة كده، أهم شيء إن هم عشان خاطر يعني يضحكوا عليه. فجه شيخ البلد في ذلك الوقت قال أنا عايز أخد قرض، وراح لواحد مرابي في بلد جنبينا وقال له انا عايز اشتري منك مش عارف ايه. قال له انا ما اضمنكش، هات بيل. قال له هات الشيخ محمد علي الخليفه يضمنك. فراح جدي وضمنه. وبعد شويه صاحبنا عجز عن السداد، واصبح جدي مطالبا بانه يدفع، وفقد في هذا اكثر من 15 فدان. لو كانت هناك دوله اسلاميه كانت هتقف مع ذلك الضامن الغارم ويعني تقيله من عثرته. هنا طبعا موجود في بلاد الغرب يعني أشياء من هذا، يعني مساعدة الذي يقع في كذا في كذا إلى آخره. برضو نوع من أنواع التطبيق لبند الغارمين. لكن في حاجة اسمها القرض الحسن. يعني بغض النظر بقى ان هو يمكن في وزارة الاوقاف في مصر كنت اسمع عن زمان انها بتعطي قرضا حسنا لبعض العاملين فيها بدون ربا يعني، وبدون ان يكون حد ضامن. لكن هو في زمان، واحنا مش عارف كانت موجود كام دلوقتي ولا لا، كان في حاجه اسمها بنك النصر الاجتماعي، وبيدي قروض للطلبه. والقرض للطلبه ده بيبتدي الطالب يدفع. وده موجود هنا في امريكا، السيستم في امريكا ويمكن في الغرب، ان هو الطالب بيكون عليه ان هو طبعا يدفع طبعا التعليم الجامعي بفلوس، الا في حاجات تبقى جرانت، يعني منح بتيجي. وده من ضمن الذكاء الحقيقيه اللي هي مساعده الفقراء، الطلبه الفقراء بتديلهم منح ان هم يدرسوا التعليم العالي. وبعض الناس بقى سواء كان في التعليم العالي او التعليم اللي فوق العالي، الماجستير او الدكتوراه، بياخد قرض، وبيسدد هذا القرض بالتقسيط المريح، ده انه يسدد فيه 30 40 سنه. ولما بيشتغل بيبقى هم ذاتهم يكونوا ضامنين هذا. لكن اهم شيء ان لما يكون في نوع من انواع الامن ومن انواع الثقه في حكايه القروض وفي سدادها الى اخره، ده بيجعل السوق مزدهر،
وإن مش حد يعني يخدع حد، ومش حد يلعب على حد، ومش في واحد ضامن يضمن وبعدين بعد كده يدفع ويبقى كده غارم، يعني يبقى يعني عليه غرامة إلى آخره. فبالتالي أن البند والغارمين هو بند لا يزال يعمل حتى الآن، يعني ويعمل جزئيا في بلاد الغرب. لا نعرف إذا كانت هناك مؤسسات للإقراض المحتاجين، وهي ذاتها بتضمن ان هم يسددوا هذا ولا لا. يعني كان كما قلت كان موجود بنك ناصر الاجتماعي لما كنا طلبه في الجامعه، لا اعرف اذا كان ذلك لا يزال موجودا ام لا. لكن اهم شيء ان بند الغارمين ده يدل على ان الدوله الاسلاميه التي جاءت ملامحها في القران الكريم هي الدوله التي تقوم على رعايه الفقراء والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين. في الحلقة القادمة نتقدم مع ما بقي في سبيل الله وابن السبيل. أهلا وسهلا بكم أحمد برنامجكم الحصص القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.